ها هي كتائبهم العفنة كانت هنا بعد أن حررها أبطال لواء الإمام الحسن من دنس الإرهاب. هنا أبطال لواء الإمام الحسن المجتبى وهم يداهمون منطقة شبعة ضد الإرهاب الكافر، ونلتقي مع الأخ المجاهد الأشتر وهو يحدثنا عن هذا الهجوم. أخ أشتر، حدثنا عن الهجوم اللي صار وشلون طبيتوا المنطقة، وهل أخذتوا أسرى أو جرحى، وشلون طريقة الدخول كانت مالتكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى محمد. طبعا طبينا منطقة شبعة وكان الهجوم على الإرهابيين، وإن شاء الله هم الخسائر الأكثر، وإن شاء الله بعون الله راح بقى شيء قليل بس نوصل على طريق المطار وتخلص ان شاء الله بعون الله وسيد زينب. همتكم مولانا، وانتم جاي تحررون المناطق المحيطة بالسيده زينب سلام الله عليها. الحمد لله والشكر، فضل الله وفضل السيدة زينب، ان شاء الله نحررها من ايادي العوارض ان شاء الله. زين، شنو همة المجاهدين الابطال؟ كلهم ابطال وما قصروا. معنوياتهم شنو؟ معنوياتهم عال عال، هذول قدامكم عال عال. معنوياتكم شلون يا شباب؟ منصورين منصورين. راية زينب. الله يعطيكم الصحة والعافية يا شباب، الله يعطيكم الصحة. عز وجل ان شاء الله مواجهة ويا مقابلنا ومعنا طريق المطار ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. راح نتحرك ان شاء الله. ان شاء الله. انتشار شباب. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بس عشان اوزع بس عليك بس عليك بس عليك حبيبي وزع وزع. شو اسمه؟ البيت المقابلك، انتبه، البيت المقابلك ابو التانك الاحمر، انتبه. البيت المقابلك، تعال تعال. رجع رجع تعال. لبيك يا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبيبي لبيك يا زينب. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. راح اسد بيبان قلبه وما احب. ايه. وغير حبك يا علي يا حيدره. وراح عيوني واحميهن عمي، وراح اعوف الدنيا واشمرها ورا. الدنيا كاتله الطمع فوق الظلم، وربح كل من بيضاله دفتره، وشرد اقول على لي بعضك يا علي. ارد اقول له روح دور لك ذخر، ولا تجي الحيدره بيوم الاخرة. هذا ابو حسين وحسن عز الرجال، وهذا ابو العباس سبع القنطرة. ومهيوبه قبه عباس، مهيوبه قبه عباس، ومهيوبه قبه عباس، ومهيوبه قبه عباس. صرخ بن عسكر العباس، صرخ بن عسكر العباس صرخة اسد معروفة، وخلى الراس ينطح راس مثل اشياء مشتوفه. يا عم وتمنت الموت بساع، والله وتمنت الموت بساع، ولا عباس نشوفه. اخوته الموت اهون من صرخته.